ذات يوم كانت هناك رحلة في الطائرة تضم طبيبا ومحاميا وشيخا كبيرا وطفلا صغيرا بالإضافة إلى الطيار. وفي وسط الرحلة تعرض أحد المحركات إلى عطل، فبدأت الطائرة بالسقوط. عندها قال الطيار: الطائرة تسقط، فليأخذ كل منكم مظلة وينجو بحياته. أخذ الطيار مظلة وقفز، ولم يتبقى سوى 3 مظلات للأشخاص الأربعة. الطبيب أخذ مظلة وهبط، ثم المحامي فأخذ مظلة وقفز بدوره. بعد ذلك نظر الشيخ إلى الطفل وقال له: يا بني، لقد عشت كثيرا ورأيت المثيرة في حياتي، أما أنت فما زلت في مقتبل العمر، لذلك خذ المظلة الأخيرة وانجو بحياتك. فنظر الطفل إلى الشيخ وقال: لا تقلق يا جدي، لأن المحامي أخذ حقيبة معتقدا أنها مظلة،